ساعدت ناس هواية، للأسف ماكو شي غزر، من شهرة إلى تعليم ربيتهم على ايدي. فيا جروحي تعالي واشهدي وشوفي وزيدي، زيدي على كلامي وتقي الجميع برهان انه انا اللي علمت واطفالي ردوها نسيان. خلطة اوراق الحاضر مع الزمان، فهناك قصة تكفي كان يا مكان. منتدى مدينة الحب لن تنكر يا الغلام، اللي منا ظهرت 90% من الاسماء. اللي يطعن بكلامي يروح يسأل الاعداء، لان هذا الواقع عندي الشهود على الكلام. التاريخ ما ينكر حتى لو انت تحاول تزور، فالتاريخ كالاسئلة والسؤال ما له غير الحل. ايش ما تكتب بالورقة الاسئلة ما تتحور، الحل هو الحل، لا تتهرب يا ابن الحلال. انت حر اختيار، اتخذ داخل قرار، لانه ماكو حل حتى لو داخلك اصرار. اعترف باللي اكبر منك ولا تتصرف يا طفل، لان حتى الطفل لما يترزل يتعدل. لو ما تحسن سلوكك راح اكشف الحقائق، راح تصدم من بعض الكثرة والواقع. نسيت منو علمك تمشي على اللحن، ومنو علمك على الهدف وضبط الوزن؟ احنا اللي اسسنا واحنا اللي طورنا الراب، بس يقول لي جروب خينا مفاهم بالاعراب. يا جمهورنا يا تنظرون لنا باعجاب، وان كنت حاقد فمصيرك بالختام الانسحاب. احنا اللي اسسنا واحنا اللي طورنا الراب، بس يقول لي جروب خينا مفاهم بالاعراب. يا جمهورنا يا تنظرون لنا باعجاب، وان كنت حاقد فمصيرك بالختام الانسحاب. 2006، 2007، 2008، 2009، الصولة بديت هناك ما منها أبد رجعة. بيهم اللي شكك بالأرقام وعلى بدايتنا، بس القدماء يوافقونا على رواية. سأتكلم بالفصيح ولا تحاول تقلد أفكاري مثل ما قلدت لغة الإية لما جربتها أنا بأول ضحية. ابو عراق مفعولة قلوبكم دوم ساري، تكرهوني بس تحبوني معجبين بيا. دامكم تشوفون بمستوى يا اخي ليش تسمعوا لي، او بالاحرى تحاولون اردكم بالمختصر تجبروني اعلمكم من هذه المدرسة الدرامية امشيكم الساحة. انا لما رجعت صارت حرب، وبالحرب ما اعرف فخانة للموت اوديكم. احقد عليكم كما يحقد العرب على الغرب، ورايا جيوش مستعدة دوم للقتال، واولهم الدراميين وهذا اكبر مثال. واقصد جيوش درعي دائما في كل الاحوال، والحلفاء جاهزين لو اشتد علي الحال. فمن المستحيل انه تشموا رائحة النصر، لان احنا الحاكمين وانتم خدم بالقصر. ألف وميم، يعني اللي في بايلة ما خليني معانا. احنا اللي اسسنا واحنا اللي طورنا الراب، بس يقول لي جروب بين المفاهم بالاعراب. يا جمهورنا يا تنظرون لنا باعجاب، وان كنت حاقد فمصيرك بالختام الانسحاب. احنا اللي اسسنا واحنا اللي طورنا الراب، بس يقول لي جروب بين المفاهم بالاعراب. يا جمهورنا يا تنظرون لنا باعجاب، وان كنت حاقد فمصيرك بالختام الانسحاب. ابو عراق.